بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية بجميع المسالك ديالها. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي زون ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. معطيات هاد التمرين كتقول: On considère une corde homogène suspendue par l'une de ses extrémités S à un vibreur de fréquence N. Pour éviter la réflexion des ondes, on immerge de l'eau l'autre extrémité de la corde qui porte un corps C. On éclaire la corde avec un stroboscope. On installe le stroboscope dans la fréquence des éclairs et NE. Dans la fréquence des éclairs des stroboscopes, il y a NE réglable. On observe l'immobilité apparente de la corde pour certaines valeurs de NE, dont la valeur la plus grande, la plus grande valeur qui permet de voir l'immobilité apparente, et NE max كتساوي 100 Hz. السؤال الأول قالك déterminer la valeur N du vibreur. شفنا في الدرس في l'immobilité apparente فاش كتكون عندنا l'immobilité apparente إذا كتكون عندنا هنا A l'immobilité apparente on a. إذا شنو العلاقة اللي كتكون عندنا؟ كتكون عندنا بأن لا فريكونس ديال لي زوند كتكون كتساوي لنا ك فوا لا فريكونس ديال les éclairs de stroboscope qui permet de voir l'immobilité apparente. إذا هذه لا فريكونس د لوند وهذه لا فريكونس ان او هي لا فريكونس د stroboscope. يعني لا فريكونس ديال stroboscope كتساوي لنا ان سور ك avec k un nombre entier. إذا هنا ان او فخا تكون ماكس ان او غتكون ماكس إلا كانت ك مينيمال. يعني ان او غتكون ماكسيمال إلا كانت ك مينيمال و لا فالور مينيمال ديال ك هي 1. دونك هنا ان او est maximale si k est égal à 1. وبالتالي ان او ماكس la valeur maximale ديال les éclairs de stroboscope وهي كتكون كتساوي لنا لا فريكونس د لوند. ومن هنا نستنتجو بأن ان راه هي شفنا في لي دوني la valeur maximale la plus grande valeur qui permet de voir l'immobilité apparente هي 100 Hz. يعني لا فريكونس ديال لي زوند غتكون هي 100 Hz. La deuxième question, je كتقول déterminer la longueur d'onde et en déduire sa célérité. Dans la longueur d'onde غنجيبوها من لا فيغور. نمشيو لا فيغور عندنا هنايا. نمشيو لا فيغور غناخدو دو بوين كونسيكوتيف عندهم لو ميم ايطا فيبراتوار. يعني غناخدو جوج لي بوين متتابعين. مثلا ناخد انا هادي هنا مع هادي هنا مع هنا. هادو جوج لي بوين عندهم لو ميم ايطا فيبراتوار متتابعين. نحسب شحال بيناتهم الكارو. كاين 1 2 3 4 كارو. ونمشي هنا لعند ليشيل عندنا كل كارو فيه 2 سنتيمتر. إذا غتكون لوندا هي 8 سنتيمتر. إذا دابخي لا فيغور on a l'onde est égale à 8 cm. بعد قالك déduire la célérité. عندنا لا فريكونس. في لا كيسيون السابق اللي داز لا كيسيون 1 حددنا لا فريكونس ديال لي زوند. لا فريكونس دي زوند كتكون كتساوي لا فريكونس ديال الفيبرور كي كري سي زوند. والسؤال الثاني حددنا لوندا. إذا نقدروا نحددو دابا la célérité بكل سهولة. إذا on a V est égal à lambda fois la fréquence. Donc V تساوي لنا lambda هي 8 سنتيمتر 8 moins 2 fois N هي 100 Hz. إذا V تجينا هي 8 متر par seconde. La question suivante. قال comparer les vibrations de M1 et M2. Dans la comparaison de vibrations des deux points شفنا عملية سهلة. كنحتاجو لا ديستونس ما بين هاد لي دو بوين و لوندا. لوندا عندنا
لا ديستونس ما بين هاد لي دو بوان نجيبوها. إذا نمشيو لعند لا فيغور ديالنا نحدو لو بوان ام، نمشيو لا فيغور ديالنا هي هادي، لو بوان ام هي هادي ام ان، لو بوان ام دو هي هادي. إذا حسبنا شحال عندنا هنا من كارو كاين 1 2 3 4 5 6، إذا 6 كارو كتكافئ 12 سنتيمتر. إذا نمشيو لعند هادي كنقولو أون la distance M1 M2 هي 12 سنتيمتر et lambda هي 8 سنتيمتر. إذا إلا هضرنا لو رابور M1 M2 sur lambda غتجينا هي 12 sur 8، غتجينا هي 1,5. إذا نقدرو نكتبو على لا فورم 3 sur 2. إذا M1 M2 كتساوي لنا 3 لوندا sur 2. إذا هنا كنلاحظو بأن لا ديستونس ما بين لي دو بوان ماشي ان نومبر اونتي فوا لوندا، هي ان نومبر امبير فوا لوندا سور 2، يعني هي ان نومبر امبير اللي هو 3 فوا لوندا سور 2. في هاد الحالة هادي كيكونو لي دو بوان سون اون اوبوزيسيون دو فاز، دونك M1 et M2 sont en opposition de phase. La question suivante. قالك représenter l'élongation du point M1. إذا هذا السؤال توا مهم. représenter l'élongation du point M1. إذا هنا l'élongation d'un point ماشي لو سبيل ميليو. l'élongation d'un point en fonction du temps, sachant que l'extrémité S débute son mouvement à l'instant t égale 0 en se déplaçant dans le sens positif. إذا أول مرة تحركات لو بوان S تحركات في السونس بوزيتيف. إذا باش نديرو لا ريبريزونطاسيون ديال لونغاسيون دان بوان، إذا اش كنحتاجو؟ غنحتاجو اللحظة لانستون اللي وصلت فيها لوند لهاد لو بوان، يعني أول حاجة خصنا نحددو لانستون اللي وصلت فيها لو بوان لوند لهاد لو بوان هادي اللي غنديرو لونغاسيون ديالها، ومن بعد نكونو عارفين لا بيريود، لأن هادو لي زونسيان سويدان نكونو عارفين لا بيريود، ونكونو عارفين أول مرة تحركات لا سورس في شنو السونس تحركات، واش في السونس بوزيتيف ولا في السونس نيجاتيف. إذا نحدو نبداو هنا ديتيرمينون لانستون تي ان، détermination de T1 يعني لانستون اللي وصلت فيها لوند لو بوان M1. إذا غنخدمو العلاقة في كتساوي لنا SM1 على T1 موان T0. من هنا غادي نخرجو بأن T1 موان T0 est égal à SM1 sur V، يعني بأن T1 كتساوي لنا SM1 sur V plus T0. إذا لا ديستونس SM1 غادي نمشيو لافيغور ناخدوها. إذا ها S، ها لو بوان اس ها هي، ها لا ديستونس ها لو بوان ام ان. لا ديستونس عندنا 1 2 3 4، إذا 4 كارو هي 8 سنتيمتر. إذا جينا هي 8 10 موان 2 على في هي 8 متر بار سكوند، حسبنا في هي 8 متر بار سكوند هي هاديك، بلس تي زيرو هي 0، بلس 0 هي غتجينا 0,01 سكوند. مزيان، هادي هي لانستون فاش غتوصل لوند لو بوان ام ان. بالنسبة لعند لا بيريود قلنا تي هي مقلوب ديال لا فريكونس، هي 1 سور ان، إذا هي 1 سور 100، غتجينا هي 0,01 سكوند. مزيان، هادي لا بيريود باش نعرفو كاش نديرو لا فارياسيون ديال المنحنى ديالنا ديال لونغاسيون فاش نكونو كنمثلوها، ومن بعد نعرفو فين الانستون تي تيغال 0 لا سورس فين تحركات لأول مرات، قلنا تحركات في السونس بوزيتيف. نمشيو هنا ناخدو فرضو علينا ليشيل، قالك بأن 2 سنتيمتر ريبريزونت 0,01 سكوند. إذا غنمشيو هنايا نعتبر بأن هادي هي سنتيمتر، دو سنتيمتر، إذا هادي 0,01، 3 هادي 4 سنتيمتر 0,02،
003 004 005. إذا هنا في هذا لاكس غيكون عندنا إكغيك ديال لو بوان ام ان، هنا لو طون وغادي ناخدوه باش بالسكوند. إذا هنا لو بوان فوقاش بدات كتحرك، إذا هاد 001 راه هي اون بيريود، هادي تقريبا هي 2 تاي، هادي هي 3 تاي، هادي هي 4 تاي. إذا هنا لو بوان ام ان فوقاش بدات كتحرك، بقات وصلت لوند في لانسطون 001. إذا قبل من هاد اللحظة هادي كانت او غوبو، إذا غادي نرسمو هنا خط داير هكا. من بعد فهاد لانسطون هادي، إذا هنا قلنا كانت او غوبو، في لانسطون تي ان شنو وقع في 001 لوند وصلت لعند لو بوان. إذا شنو غدير، أو غتحرك هاد لو بوان، فين غتحرك؟ غتحرك أول مرة في السونس بوزيتيف، إذا غتحرك هكا من بعد تهبط لتحت، لأن هادي هي اون بيريود، يعني في بيريود خصها تكون تكملات لو موفمون. إذا غتعاود هاد موفمون جديدة عاود هنا بيريود ثانية، عاود غتعاود موفمون واحدة أخرى، وغتستمر العملية هاكا. إذا اللونغاسيون ديال لو بوان ام غتكون بهاد الشكل هذا.